ازيكم؟ انا شيماء واهلا بيكم في فيديو جديد. لو اول مره تشوفوني ما تنسوش تعملوا سبسكرايب او اشتراك وتفعلوا خاصيه الجرس علشان توصلكم كل الفيديوهات الجديده، ولايك وشير للفيديو مع اصحابكم. النهارده بقى هعمل خواتم بالخرز، بسيطه جدا. شايفين شكل وردات اهي، شكلهم حلو جدا ومش هياخدوا مننا اي وقت خالص. وكمان نقدر نبيعهم باسعار رخيصه لان هم مش بياخدوا لا خرز كتير ومش بياخدوا وقت كبير. هستخدم اهو خرز اللولي اللي زي ده. هستخدم 6 لون واحد، وهستخدم من اللون التاني ده هستخدم 21 خرزة. تمام. طبعا هو الحاجة اللي مش هنختلف عليها اللي هو الستة من ده اللي هنختار منه 6، سواء بقى هنعمل مقاس الخاتم كبير صغير هنختار من ده 6 خرزات. لكن اللون التاني ده اللي ممكن نزوده على حسب حجم الايد، يعني بتقدروا تزودوا عدد الخرز زي ما انتوا عاوزين. تمام. ده بس انا عاملاه بخرز التفسيره. انتوا عارفين ان خرز التفسيره بيبقى مقاساته مش متساويه قوي، فبس هو طلع شكله حلو في الاخر، يعني ما بيقولش لا، شكله جميل برضو لما اتعمل. فانتوا المتاح عندكم جربوا بيه عادي، يعني مفيش مشكله. هستخدم بقى الاستيك اللي هو زي ده، الاستيك الشفاف ده اهو. ممكن تستخدموا خيط السنارة لو ما عندكوش الاستيك، او لو عندكم الاتنين وعايزين تجربوا ده او ده عادي، يعني الاتنين بيعملوا. ده خيط السنارة اهو، ده شكله. انا عاملة بيه خاتم اهو عادي، يعني كل دول بالاستيك. بصوا كل دول بالاستيك اهو، لكن ده بس اللي بخيط السنارة. تمام. يعني اللي عندكم عايزين تجربوا بيه جربوا عادي. هستخدم بقى من الاستيك دوت واحد طوله 20 سنتي بس. هعمل ايه بقى؟ هجيب هجيب الاول خرزة واحدة من الخرز اللي هو الازرق ده، واحدة بس. تمام. وهدخلها اهي، واحدة بس. وبعدين بقى هجيب 4 من اللون المختلف التاني ده. تمام كده اهو، واحدة من الازرق و4 من اللون التاني اهو. طيب هعمل ايه بقى دلوقتي؟ في طرف اهو عند الاربعة البينك دول ماليش دعوة بيه، همسكه كده وهسيبه. الطرف التاني ده اهو اللي عند الازرق ده هجيبه وهروح مدخلاه في اخر واحدة من دول. تمام كده اهو، يعني انا جايبه الطرف اللي ناحيه الازرق، مسكت دول كده ماليش دعوه بيهم. هجيب بقى اخر واحده فيهم دول وهدخل فيها الطرف ده بنفس اتجاه دول. تمام. يعني همشيه عند الطرف التاني، هوصله لعنده، هيبقوا الاتنين في نفس الاتجاه، مفيش حاجه هتدخل في عكس التانية اهو. هروح مدخلاه اهو معاه، شايفين؟ نفس الاتجاه. وهشد. طبعا لما اشد بقى لازم اساوي الطرفين دول ببعض عشان يبقوا قد بعض في الاخر وما يحصلش اي مشاكل. فهروح ماسكاهم كده اهو اهو، وابتدي بقى ايه اشد علشان يتظبطوا. بصوا هنفضل نشد كده اهو، خلاص كده ايه بقوا الطرفين اهم قد بعض، شايفين اهو. طيب دلوقتي بقى احنا عملنا الشكل اللي قدامنا ده. بصوا ده كده الشكل اللي قدامنا اهو. عندنا واحدة زرقاء اهي وحواليها 4 باللون البينك، اللون المختلف ده. فهجيب بقى الخيط اللي ناحية الزرقاء دي، شايفينه؟ الاستيك اهو اللي ناحية الزرقاء دي، شايفينه؟ ماليش دعوة بالتاني ده، ماسكاه في ايدي. هجيب ده بقى وهدخل فيه 2 من نفس اللون اللي حوالين الزرقاء. تمام. ادي 2 اهم، ادي واحدة وادي التانية. شايفين كده؟ بصوا اهي دخلت فين؟ دخلوا عند الزرقاء اهو. طيب بعد ما دخلوا عند الزرقاء هروح مدخلاهم في الخرزة دي، الخرزة اللي فوق الزرقاء على طول. تمام اهو. همسكها كده وهروح جايبة الطرف اهو اللي دخلت فيه الاتنين وهدخله عندها كده اهو. ايه دخل عندها اهو. بعد ما دخل بنروح بقى شادين كده كله مع بعضه جامد اهو علشان يدينا شكل الوردة بتاعتنا دي. بصوا بقى اتظبطت ازاي، يعني واحنا شغالين ما نتخيلش خالص ان هيطلع معانا الشكل الجميل ده. شايفين مظبوطة وجميلة جدا ازاي؟ هاجي بقى من كل جنب وهدخل بقى ايه 10 خرزات من الزرق دول عادي، من الجنب ده ومن الجنب ده علشان نعمل الخرز اللي حوالين الخاتم من الناحيتين.
ادي كده خلاص دخلت. بصوا 10 من الجنب ده و10 من الجنب ده. هنبتدي بقى نربط الطرفين في بعض عادي زي ما بنربط الاستك عادي. بس خلوا بالكم بقى لما هتيجوا تربطوا الاستك، لو جيتوا عملتوا الرابطة كده ورحتوا شادين على طول، بصوا هينطوا فوق بعض كده. شايفين اللي حصل؟ فاحنا ايه مش عايزين كده. هنعمل ايه علشان يتربط معانا كويس من اول مرة وما يزهقناش في الموضوع ده؟ هجيبه كده هحطه كده هنا. بصوا شايفين كده عامل ازاي اهو. وهروح جايبة الاتنين كده فوق بعض عادي، وهعمل الرابطة الاولانية بس مش هشدها للاخر. يعني بصوا هشدها كده حتة كده، هسيب فيها حتة مفتوحة كده، وهروح رابطة الرابطة التانية. هحط كده صباعي وهجيب الرابطة التانية واربطها معاها على طول. بصوا كده اهو. يعني اهم حاجة بصوا احنا عملناها اهي، مش هنربطها كلها مرة واحدة عشان تبقى اوضح بس شوية اهي. شايفين؟ مش هنربطها كلها مرة واحدة اهي، مش هشد للاخر. اروح بقى جايبة طرف كده اهو، وهربط الرابطة التانية فوقيها. اول ما احط بقى الرابطة التانية هشد بقى جامد عادي. بصوا بصوا نشد بقى عادي وهو هيضم معانا بعد كده. شايفين؟ عادي خالص يعني ما تقلقوش. اول ما تحطوا الرابطة التانية هيتضم. بصوا اللي حصل اهو، اتضم عادي خالص. طبعا بقى لو انتوا بتربطوا الاستك اصلا وبيفك معاكم بعد كده في الحظاظات، انا عملت فيديو تعرفوا منه ازاي تربطوا الاستك كويس جدا وما يتفكش معاكم ابدا. هيظهر لكم في حرف الاي او الدايره البيضه فوق الفيديو هنا. كده عملت ربطتين، هعمل كمان واحده تالته. خلاص كده اهو بعد ما اتربط الربطه الجامده اللي قلتلكوا عليها. بصوا مهما شد بقى عادي مش بتتفك خالص معانا. هتشوفوا الفيديو وتعرفوا ازاي تربطوها بشكل كويس. وادي اهي كل الخواتم العسولة بتاعتنا واللي لسه عاملينه دلوقتي اهو. طبعا زي ما قلت لكم يعني هم سهلين جدا. جربوا بقى وبقوا فرجوني في جروب الاساور على الفيسبوك. ما تنسوش بقى تعملوا سبسكرايب او اشتراك وتفعلوا خاصية الجرس علشان توصل لكم كل الفيديوهات الجديدة، ولايك وشير للفيديو مع اصحابكم.